برحب فيكم ولقائنا هلا مع وقت الحلو. كلنا بنستنى وقت الحلو لانه اكيد انتم عارفين انه دائما نعملكم اشياء حلوه. اليوم حنعمل الكيك المخطط، نشوف مع بعض الطريقه خطوه بخطوه. كيك مخطط: 2 كوب دقيق، ربع ملعقه صغيره ملح، 2 ملعقه صغيره بيكنج باودر، 1.3 كوب سكر، 2 كوب زبدة لينة، ملعقة صغيرة فانيليا سائلة، 3 حبة كبيرة بيض، 2 كوب حليب، 3 ملعقة كبيرة بودرة الكاكاو السادة. كلنا بنحب الكيك ودايما بنبحث عن وصفة مضبوطة لعمل كيكة تبقى دايما مضبوطة وتبقى متقنة، وهي يمكن دايما بنلاقيها صعبة، بس اليوم أنا عندي لكم وصفة بدي إياكم تاخدوها كأساس وتعملوا فيها زي ما بتحبوا من إضافات. هحتاج طحين، سكر، حليب، زبدة، بيض. دايما سبحان الله بنلاقي هالمكونات بالثلاجة. هحتاج قالب مستدير مقاس 9 بوصة. القوالب إن كان اختلفت أشكالها وإن كان اختلفت المكونات المصنوعة منها، في قوالب حديد، في قوالب مبطنة، في قوالب ستيل، مهما اختلفت بضل في عنا مجموعة من القياسات لابد إنها تكون ثابتة وموجودة دائما عندك، وهذا أحدهم اللي هو المقاس 9 إنش. لازم يكون عندك قالب من كواليتي أو نوعية فاخرة، هو هذا القالب اللي دائما تشتغلي فيه. بقدر استعمله لعمل التورتات وبقدر استعمله في كتير من الوصفات. هحتاج ابطن القالب بورق الزبدة، واحنا يمكن في كذا مرة الاخوات اللي بيتابعوني على التلفزيون، مش بس الاخوات، كل افراد الاسرة اللي بيتابعوني على التلفزيون لاحظوا اني كتير بفضل استعمال ورق الزبدة في شغلي، وهذا مش عشوائي لأنه فعلا بيحمي لي الكيك أثناء الخبز. حتى لو كان القالب اللي بستعمله مصنوع من معدن قوي زي هذا وكان مبطن بطبقة مانعة للالتصاق، برضو بحتاج أني أحط فيه قطعة من ورق الزبدة. حقص قطعة بتكون طبعا إنها تكفي القاع، بحط القالب على الجهة هذه وأقص الورق على حسب المقاس اللي أنا محتاجاه، وبعد هيك أقصها إلى شكل دائرة. ممكن أكون مجهزة كمية من الأوراق هذه وأحطها بالدرج عندي تبقى لوقت اللزوم. إذا بتعملي كتير كيك يعني زي حالاتي دايما بحب أعمل كيك، ممكن تحطي هالمقادير كلها، ممكن تجهزي كمية من الورق وتخليها في الدرج. بتأكد إنه المقاس عندي مزبوط تمام. هلا هحتاج ورقة تانية لأن أنا دايما بحب أشتغل على الورق، بسهل لي كتير شغلي لما بقطع الورقة بهالطريقة واخليها دايما جنبي. انخل عليها الطحين، ساعات بخلط عليها بعض الاشياء اللي بشتغل فيها فبتضلها باستمرار بايدي، وممكن بعد ما اخلص منها شغل اذا كانت ضلتها نظيفة ارجع استعملها مرة ومرتين وثلاثة، ما بصير لهاش اشي ابدا. هلا نتكلم عن القالب. هحتاج انه امسحه بمسحة خفيفة فقط من الزبدة. لاحظوا بطرف ايدي فقط، بس على خفيف ببتدي امسح على الاطراف، اقصد الحواف. انا ما بحتاج اني امسح القاع لانه القاع حيبقى مبطن بالزبدة الورق زي ما اتفقنا، فما في داعي اني امسح على القاع. ومسح الجوانب بيبقى خفيف جدا. باخذ رشة من الطحين وبغطي جوانب القالب بهالطريقة، وبتخلص من الفائض على الورقة. يبقى عندي القالب هيك جاهز. القاع ما حطيت فيه أي شيء لأني ما بحتاج أحط فيه، طالما الورقة موجودة عندي بحطها في القاع وبخلي القالب جنبي جاهز. والطحين هلأ هذا اللي ضل عندي ممكن أرجعه تاني، ما في عندي أي مشكلة. نحتاج هلأ نجهز، جهزنا الفرن وجهزنا القالب. نحتاج بس مصفى أو منخل. ممكن ناخد مصفى، في ناس بيستعملوا المنخل وسبحان الله الواحد يتعود. أنا تعودت على المصفاي، نفس الشيء ممكن أستعين فيها في أثناء نخل الطحين. حجهز وعاء الخلاط، وأول شيء بحطه في الوعاء اللي هو الزبدة.
هحط مقدار الزبدة اللي هي اتفقنا انها تبقى لينة ومطلعاها من الثلاجة قبل بوقت. بحط الزبدة واحط مقدار السكر. السكر هون عندي ناعم الحبيبات، ودائما بحب انا استعمل السكر ناعم الحبيبات مش المطحون بودرة. ناعم الحبيبات بتبقى بس الذرة بتبقى شوي انعم من السكر العادي، بيصير لما استعمله سهل انه يندمج مع الزبدة ويبقى هش وخفيف وبيعطيني نتيجة كتير كتير رائعة في الكيك. هلا ببتدي اضافه البيض، ومهم جدا اضيف البيض بالتدريج، ما بينفع ابدا اضيفه كله مره واحده، حتى لو بدك تكوني شوي صبوره، بس احرصي كثير على هالخطوه لانها كثير مهمه. حضيف بيضه وشغل الخلاط لغايه ما تختفي. بس تختفي البيضة بضيف البيضة الثانية، وأضيف البيضة الثالثة برضو أخلط لغاية ما تختفي، بس خليني أضيف معاها شوية فانيليا. هلا المرحلة هذه صارت عندي جاهزة لإضافة الطحين. طبعا زي ما شفتوا أضفت البيض واحدة واحدة وابتدي أدخل الطحين. لابد إنه عندي هلا المقادير تبقى ثابتة ومضبوطة على حسب ما بتطلع عندكم في الشاشة. ما فيني أبدا أغير أي إضافات أو ألعب في أي مقادير، وخصوصا في الكيك. الكيك بيبقى كتير حساس. في بعض الوصفات عم بتشوفوا إنه بنقول ممكن كذا ممكن كذا، تستبدلي هذا بهذا، ولكن مع الكيك ما بقدر ابدا اغير اي شيء. هحتاج احط مقدار البيكنج باودر، ويبقى الملعقة ممسوحة بهالطريقة. وبعد هيك عندي اضافة الملح. انا عندي هون نسبة البيكنج باودر بتبقى زي ما قلنا ثابتة، لانه بحتاج يمكن تلاقوها زيادة شوي، انا عم بحط معلقتين بس. كتير مهم عشان ترفع لي أو تعتبر كمادة رافعة على الكيك، فما بقدر استبدلها ببيكنج باودر او اي شيء تاني. نلتزم، الله يخليكم بالوصفة عشان فعلا بحب انها تطلع معاكم مزبوطة زي ما بتطلع معنا. حنخل الطحين مع البيكنج باودر والملح، وبعد هيك احنا نتخلص من هذه الاشياء مش هنحتاجها. خلي بس هذه عندي، ممكن نزيحهم هيك على جنب. حبتدي اضيف الطحين بالتبادل مع الحليب. ما معنى كلمة بالتبادل؟ اني بضيف شوي من الطحين، نشيل بضيف شوي من الطحين بهالطريقة، وبعد هيك بضيف حوالي نص المقدار، حوالي نص مقدار الحليب كمان، واخلط لغاية ما يندمجوا مع بعض. بوقف وارجع اضيف شوي من مقدار الطحين. ممكن اعمل الموضوع هذا على 3 مراحل او مرحلتين على حسب ما بتحبي. في بتختلف مدارس من مدارس بالنسبة لأسلوب خلط الطحين. هلأ مع خليط صفار البيض، مع خليط البيض أقصد بالزبدة. هلأ خليط الكيك صار عندي ناعم. لاحظتوا يمكن في بعض الوصفات بيبقى خليط الكيك عندي تقيل، وفي بعض الوصفات بيبقى خفيف. فأرجوكم لما تحسوا إنه في خليط مختلف عن الثاني ما تحسوا إنكم غلطانين، تقولوا يمكن إحنا حطينا شيء خطأ. فاتأكدوا من الوصفة وخليكم واثقين من هالوصفات اللي نعطيكم إياها وما تغيروا فيها، لأنه في بعض أنواع الكيك هي نفسها بتبقى الخليط بيبقى طري أو سائل أو لين،
وانواع اخرى بيبقى متماسك او تقيل. بنشوف هلا الخطوه التاليه، اني انا حكون شوي بحتاج اكون عادله، يعني واقسم خليط الكيك الى نصفين او جزئين. باخذ طبقين يكونوا هيك حجم زي بعض، على اساس بيبقى سهل علي اقدر احدد الكميه بدقه. بوزع هلا الخليط الى طبقين، وهون ببتدي اتفنن. اذا حبيت اعمل الكيك، انتوا انتبهتوا اسم الكيك الكيك المخطط، اذا حبيت اعمل الكيك على شكل خطوط ابيض واسود فاستعمل بودرة الكاكاو. اذا حبيت اعمل الوان ممكن استعمل الوان الطعام، وبتبقى كتير لذيذة، وكمان لونها بيبقى كتير جذاب. حضيف هلا بودرة الكاكاو وابتدي احرك لغاية ما يختلط كويس مع الخليط. اذا حبيت تضيفي لون طعام ممكن اضيف اللون الاحمر، بيبقى لونه زهري لما ينخبز بيبقى كتير كتير حلو. وممكن اذا حبيتي تقسمي خليط الكيك الى 3 اجزاء، جزء ابيض وجزء تحطي له لون اخضر مثلا، وجزء تحطي له لون وردي، يعني زي ما بتحبي بتقدري تتفنني فيها الكيكه. وممكن حتى اللون الوردي مثلا تحطي له نكهه مورد، تحطي في الاورنج نكهه الاورنج، تقدري تعملي ما يحلو لك من افكار. احنا بس بنقدم الاساس وانتم تفننوا على ذوقكم. هلا عندي قالب الكيك، هحتاج سباتولا تاني عشان ما يتلخبطوا الاثنين مع بعض. ممكن ناخذ سباتولا تاني، ويمكن احتاج كمان معلقه. يبقى السباتولا هادي هون، والخليط الابيض والخليط الاسود مع بعض. خليني احطهم هيك، هيك بيبقى سهل، هيك سهل علي الشغل. هاخد شوي من الخليط الاسود اللي بنسميه خليط الكاكاو، حوالي نص كوب، وابتدي بالمعلقه افرد هالخليط. مش هتاخد منك اي مجهود، مجرد اني انا بفردها بهالطريقه. اذا قدرتي توصلي فيها للاطراف اوكي، ما قدرتي ما في مشكله، كل هذا حيختلط مع بعضه ويعطيني شكل كتير مميز في الكيكه. انا حثبت هيك شويه هذه عشان ما تحيرني، هاخد شويه عجين هيك احطها تحت عشان الورقه ما تحيرني وانا بشتغل. يبقى بوزع خليط الكيك بهالطريقه. هذا اللون زي ما قلنا اللي فيه شوكليت، وبعد هيك باخد الابيض بحطه بهالشكل، واكرر هالخطوات ابيض مع اسود ابيض مع اسود. تاخد منك ثواني شغل مش كتير، كل ما عملتيها طبقات اكتر كل ما اعطتني لون اكتر وشكل كمان اكتر. حخلي المعلقه هدول جنبي، وناخد كميه من الشوكليت او خليط الكاكاو زي ما بتحبوا، وابتدي اوزع بهالطريقه. بنلاحظ هلا ابتدت الدائره الكبيره هيك تكبر معي، وهذا شيء طبيعي مع تسلسل الخطوات. برضو كميه من الابيض، وهكذا انا بكرر هالخطوات لغايه ما ينتهي عندي المقدار. لاحظ هلا عم ببتدي افتح شوي لغايه ما يوصل للحواف. يعني ممكن تاخذ منك 5 أو 6 مرات من الرقات العجينه، ممكن تكتري او تقللي على حسب ما بدك، بس هاي طريقه توزيع مختلفه وبتعطيكي شكل كتير مميز لما تقطعيها. بس كل اشي بنقول بده وقته وبده مجهوده، فهاي الكيكه حتاخذ منك شويه من الوقت. هلا اضفنا احنا اخر مجموعه من خليط الشوكليت، وبرضه بوزعه بهالطريقه. لاحظتوا انه كل شوي عم تصغر عندي الدائره. واخر مجموعه من خليط الابيض، وهيك صارت الكيكه عندي جاهزه. بقدر ادخلها الفرن زي ما قلنا على درجه حراره 180، بتاخذ من 35 ل 40 دقيقه لغايه ما تستوي تماما. ونشوفكم بعد الفاصل ونشوف طريقه تقديمها. جهزنا القالب وبطلناه بورق الزبده، خفقنا الزبده مع السكر، واضفنا البيض بيضه بيضه. بعد هيك اضفنا خليط الطحين بالتبادل مع الحليب،
قسمنا خليط الكيك إلى جزئين، وحطينا بودرة الكاكاو على جزء منهم، ووزعناه في القالب على شكل طبقات، ودخلناه الفرن على درجة حرارة 180. بقطع الكيك على حسب الرغبة. أنا بدي أقطعه إلى مثلثات، وبعد هيك بنقطعه إلى أصغر وأصغر. وطبعا على حسب أسلوب التقديم، دايما بنقول الأسلوب هذا بنتركه لست البيت حسب وقتك وحسب أنت إمتى بدك تقدمي هالكيكة وفي أي مناسبة عندك. يبقى بكمل تقطيع بهالطريقة، وبستعمل سكين منشرية أفضل شيء عشان أخذ تقطيع مظبوط. وبفتح الكيكة بتبقى عندي مقلمة بهالطريقة، كتير شكلها لذيذ وكمان طعمها حيبقى لذيذ. خليني أرتبها على طبق التقديم. يبقى الكيكة عنا كتير ريحتها كتير حلوة، وشفتوا الوصفة أنا وعدتكم إنها وصفة مظبوطة، فأرجو إنكم تستفيدوا منها وتستمتعوا فيها وتلتزموا بالدقة اللي إحنا بنشتغل فيها والتعليمات اللي بذكرها وأنا بشتغل. تتذكروا إحنا مع بعض عملنا اليوم طبق الششبرك مع الكبة واللي بنسميه مشمشية، وكان عندنا أقراص الكبة المقلية وأقراص الكبة المشوية، والطبق الكيك المخطط. أنا عارفة ومتأكدة إنه حيعجبكم ويعجب جميع أفراد الأسرة وضيوفكم وحبايبكم. جربوه واستمتعوا فيه، وألقاكم بإذن الله في حلقة قادمة.